Hello my dear students in our episode of biology program for the third secondary grade. اهلا بكم ابنائنا وبناتنا طلاب وطالبات الثانويه العامه في حلقه جديده لماده البيولوجي. الحقيقه احنا بنتكلم كنا بنتكلم في الاميونيتي الليفنج اورجانيزمز، وبعدين قلنا لحضراتكم ان احنا من الحلقه اللي فاتت كنا بنعمل ستريس كده على كل شابتر من الشابترز القديمه. عملنا كويز على شابتر 1، وبعدين عملنا كويز على شابتر 2، وبعدين الحلقه اللي فاتت عملنا كويز على شابتر 3، ودلوقتي برضو هيبقى كويز على شابتر 3، لان شابتر 3 ده شابتر كبير عليه حوالي 18 درجه، وهو اكبر شابتر طبعا في المنهج. شابتر 3 الحقيقه ما فيهوش تريكات كتير، يعني مش شابتر اقدر العب فيه كتير قوي، لا هو بيعتمد على النوليدج. يعني حضرتك لازم تبقى مذاكر كويس الشابتر، وبعد كده الاسئله تبقى مساله سهله ما بيبقاش فيها صعوبه. بعد كده طبعا بعد ما هنعمل الكويز ده طبعا هيبقى 15 سؤال. اول 10 اسئله هيبقى ليه كل سؤال معاك 10 ثواني تقول لي الاجابه، وبيبقى حاجه بسيطه. النهارده هيبقى ساينتفك تيرم اول 10 اسئله، وبعد كده اسئله كمان سي كويستشنز تبقى 5 اسئله، كل سؤال حد لحضرتك 20 ثانيه تقول لي الكومبليت انسر بتاع السؤال. ودايما كل ما نسال سؤال حضرتك قول لي الاجابه بصوت عالي او اكتبها، وبعد كده تشوف الإجابة معانا. والله لو الإجابة اللي احنا قلناها هي اللي حضرتك قلتها، دي يبقى حضرتك على طول تدي لروحك درجة على طول، وتعرف ان الجزء ده خلاص جزء ثابت. طيب لو احنا قلنا إجابة غير اللي حضرتك قلتها، يبقى احنا محتاجين نراجع الجزئية ديت مرة تانية. الريبرودكشن شابتر كبير شوية، علشان كده احنا عملنا له 2 كويز ورا بعضهم، واحنا عملنا كمان قبل كده ريفيجن على شابتر 3. وبعد ما نخلص الكويز ده هنبدأ نكمل مع بعضنا acquired immunity، وده أهم درس في الاميونيتي. مش أهم بمعنى إن هو يجي منه قد إيه في الامتحان، لكن أهم بمعنى إنه ده أساس الاميونيتي. يعني ده الجزء اللي أنت لازم تفهمه كويس أوي أوي وما تحفظوش. تذاكره مره وبعد كده تشوف الاسئله بتاعته، جاوبت كل الاسئله خلاص يبقى الجزء ده خلاص ما فيهوش مشكله. طب انا ذاكرته واجي احل اسئله الاقي روحي ان انا مش عارف اجاوب كويس، لا يبقى الجزء ده ما تذاكرش كويس. دايما نخلي دايما عندنا فكره ان انا الجزء اللي ابقى ذاكرته اللي احل كل الاسئله اللي موجوده عليه، ويبقى ما فيش ولا سؤال يقف معايا، يبقى انا كده ذاكرته. لكن فكره ان انا اقرا الحاجه وبعدين اقعد اسمعها، وبعدين خد يا فلان سمعني او خد يا ماما سمعي لي، ده خلاص ما بقاش، يعني ما بقاش ينفع. بقى دلوقتي الناس بتعتمد على انت فاهم قد ايه. فحتى الريكول كويستشنز ما بقتش، يعني ممكن يبقى فيه اسئله ريكول، لكن مش اسئله مهمه، او مش اسئله احنا بنحس ان السؤال بيقيس حاجه، بيقيس ان حضرتك افتكرت قد ايه من اللي انت ذاكرته او من اللي انت حفظته. لكن ده طبعا بيبقى يعني جزء، يعني ما بحسش ان هو فيه تعليم بشكل جيد زي ما حضرتك تفكر وتحاول تطبق اللي انت اتعلمته على حاجات تانية تكون يعني ايه اجدد شويه، او حاجات مختلفه شويه عن اللي حضرتك دايما كنت بتحافظه او بتحفظه وبتسمعه. شابتر الاميونيتي لما بنوصل له يعني لغايه شابتر 4 الناس بتحس بستريس شويه، لانه عنده شابتر 1 وشابتر 2 وشابتر 3، وبعدين شابتر 4 ان شاء الله هنخلصه النهارده. بقى عندنا 4 شابترز، ودول هم يونت 1. يونت 1 دي يونت كبيره جدا جدا، اكتر من تلتين المنهج طبعا بيبقى يونت 1. طب يبقى احنا واحنا بنذاكر الحاجه بنعمل ريفيجن على اللي قبلها. من ساعه ما بدينا الاميونيتي واحنا بنعمل ريفيجن مره على شابتر 1، وبعدين مره على شابتر 2، وبعدين مره او مرتين كده دلوقتي على شابتر 3، علشان نقدر نلم الدنيا شويه. ما تزهقش، ما تحسش لا ده انا ذاكرته وبيجي لي سؤال في اللي انا كنت مذاكره نسيته. طبعا ده عادي وارد، يعني مش حاجه جديده. عموما احنا هنبدا كويس بعد فاصل صغير كده ناخده ونرجع لحضراتكم مره تانية. خليكم معانا ما تروحوش اي حته. الله أكبر الله أكبر الله
أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اهلا بحضراتكم مره تانية. طبعا على طول بسرعه هنجري على اول سؤال في الكويز مع بعضنا. السؤال الاول بيقول لك give scientific term structures inside the tests produce sperms. معاك حضرتك 10 ثواني تقول لي الرايت انسر. السؤال طبعا سهل، الإجابة بتاعته seminiferous tubules. طبعا دي التيوبيولز inside the test that produce sperms. Question number 2 بيقول a group of cells inside the test secretes testosterone hormones or androgens زي ما يعجبك، لكن في عندك 10 ثواني تقول لي right answer. طبعا سؤال سهل، الإجابة على طول interstitial cells. طبعا interstitial cells اللي قدامنا اللي احنا شايفينها دي اللي بين السيمن دي في السيمينيفرس تيوبيول، السيمينيفرس تيوبيول دي اللي بينهم دول الانترستيشال سيلز دي هي اللي responsible for the secretion of androgens or the male hormones. Question number 3 the cells which secrete a fluid to nourish the sperms inside the testes. مع حضرتك 10 ثواني تقول لي السيلز دي اسمها ايه. طبعا الإجابة
سيرتولي سيلز. دايما كبص كده ادي السبرمز اللي متجمعين حوالين الطبق بتاعهم بتاع الفود بتاعهم، دي هي السيرتولي سيلز that responsible for the secretion of a nutritive substance to feed the sperms and also have an immunization function. Question number 4. The cells formed from the mitosis of tests primary germ cells several times. مع حضرتك 10 ثواني تقول لي السيلز دي ايه. طبعا الإجابة ببساطة سبرماتوجونيا. سبرماتوجونيا لما كان عندي البرايمري جيرم سيلز هنا هتعمل ميتوزس ديفيجن ده during multiplication stage، يبقى على طول اللي هتطلع دي كلها يبقى اسمها سبرماتوجونيا اللي قدام حضرتك دي. Question number 5. A stage formed when the spermatogonia cells store an amount of food. مع حضرتك 10 ثواني تقول له right answer. طبعا الإجابة عندنا the first primary spermatocyte. يا إما أقول the first أو أول primary spermatocyte، يبقى دي الستيج اللي بتحصل نتيجة لأن السيلز بتعمل storing great amount of food. لما يحصل إن السبرماتوجونيا دي تخزن فود تبقى الشكل اللي قدام حضرتك اللي أنا بشاور عليه دلوقتي، دي اسمها primary spermatocyte. وخلي بالك البرايمري سبرماتوسايت والسبرماتوجونيا والبرايمري جيرم سيلز كل ده 2N والسيرتولي سيلز طبعا. Question 6. Haploid cells change directly into sperms without division. مع حضرتك 10 ثواني تقول لي مين الهابلويد سيلز دي. طبعا الهابلويد سيلز دي اسمها سبرماتيدز. السيلز اللي انا بشاور عليها دي اخر حاجه دي اللي بيحصل لها ميتامورفوزس علشان تتحول لسبرمز، وبالتالي دي اسمها سبرماتيدز ودي هابلويد. Question 7. An organelle inside the sperm secrete an enzyme. حضرتك 10 ثواني تقول لي الاورجانيل ده اللي بيعمل سكريشن لانزيم اسمه ايه. طبعا الإجابة أكروسوم. طبعا الأكروسوم ده الجزء اللي موجود قدام في بداية السبيرم دي، وده اللي responsible for the secretion of an enzyme that dissolves the hyaluronic acid to remove the coat around the ovum to facilitate its penetration. Question 8. The cells formed from mitosis of ovary primary germ cells several times. مع حضرتك 10 ثواني تقول لي right answer. طبعا الإجابة باختصار أوجونيا، زي ما كانت دي اللي بتقابل السبرماتوجونيا في ناحية السبرماتوجينسيس، لكن هو طبعا السؤال هنا عن الأوجينس، وبالتالي هنا الأوجونيا. وبرضو افتكر ان الستيج دون اللي هي برضو multiplication stage. Question number 9. The period of placental mammals where the ovary become regularly active in the adult female. period دي اسمها ايه؟ معاك 10 ثواني تقول لي رايت انسر. طبعا الإجابة سهلة، دي اسمها breeding cycle، واحنا ما عندناش periods في المنهج غير breeding cycle، دي نعمل ستريس عليها. دي where the in placental mammals where the ovary become regularly active in the adult females. Question 10. The phase when the ovary is stimulated to produce gravium follicle. بيسأل حضرتك عن الفيز اللي بيحصل stimulation للأوفري to form gravium follicle. مع حضرتك 10 ثواني تقول لي الرايت انسر. الإجابة طبعا عندنا
proliferation stage. خلي بال حضرتك في البروليفريشن ستيج هيبدا هنا اعمل ستيموليت ذا اوفري تو فورم جرافيون فوليكل. جرافيون فوليكل دي هتعمل سكريشن للستيروجين هرمون. ستيروجين هرمون بيعمل انكريس السيكنس اوف ذا اندوميتريوم. يبقى هنا من اول كده هتبدا هنا الاندوميتريوم بتزيد لان الاستروجين ابتدى يزيد، لان بقى في جرافيوم فوليكل اهي بتتكون نتيجه للاف اس اتش هرمون ذات سكريتد فروم ذا بيتيوتري جلاند. question 11. هنا حصل حاجه ان هو عدلنا كل الاسئله بتاعتنا، والمفروض ان احنا نرجع للاسئله بتاعتنا تاني. الحقيقه الاسئله اللي جايه دول هيبقوا 5 اسئله، كل سؤال هياخد من حضرتك 20 ثانيه عشان تقول لي الرايت انسر. والاسئله دي اللي حضرتك هتشوفها هتدي لروحك درجتين على الاجابه بتاعه كل سؤال. ادي السؤال اللي قدام حضرتك دلوقتي نمبر 11. بيقول لك write the site and the function of Sertoli cells. عايز سايتو فانكشن اوف سيرتولي سيلز. مع حضرتك 20 ثانيه وتاخد درجتين لو قلت الكومبليت انسر. طبعا لما نيجي نجاوب سؤال زي ده بنلاقي في تيبل قدامنا، نكتب الاجابه في التيبل. ادي السيرتولي سيلز السايت بتاعها فين؟ inside the seminiferous tubules of the human male testes. ما تقوليش بقى ان هيومن ميل والكلام ده، تبقى الاجابه مور accurate، يعني لازم تبقى inside the seminiferous tubules of the human male testes. function بتاعته secrete fluid to feed the sperms inside the testes and give also an immunization function. خلي بالك الفانكشن دول كانهم two points او two functions. الاولى secretion of fluid to feed the sperms، والثانيه give the sperms an immunization function، او انها have an immunization function of give immunity to the sperms. question number 12. question number 12 طلعت الإجابة على طول نيوسيلس. نيوسيلس السايت بتاعها surround the embryo sac in the flower. الفانكشن بتاعته طبعا nutritive tissue to for the embryo sac. طبعا دي موجودة في الفلاور حوالين الامبريو ساك. وطبعا هنا مش هندي درجات ومش هندي ثواني. السؤال اللي بعده مايكروبايل. هنعتبر ده برضو ريفيجن. مايكروبايل السايت بتاعته in ovule through which the ovule is fertilized و in seeds through which the water get into the seed during the germination. طب نشوف السؤال نمبر 14. السؤال نمبر 14 ده هيحتاج مننا 20 ثانية. بيقول لي give reason for removal of corpus luteum before the 4th month leads to abortion. ليه لما بشيل الكوربس ليوتيم بيعمل ابورشن، بس ده امتى؟ قبل الفورث مانث. مع حضرتك 20 ثانيه تقول لي الرايت انسر وتاخد درجتين. طبعا اي ريموفال، اي ستوب فانكشن، اي ديس اوردر لاي اورجان يبقى انا بشوف الفانكشن بتاعته كانت ايه. طبعا الكوربس ليوتيم كان بيعمل سكريشن اوف ذا بروجستيرون هرمون، يبقى لما يعملوا ريموفينج ذا ات ذا فورث مانث او بيفور ذا فورث مانث. لو ات ذا فورث مانث او افتر ذا فورث مانث nothing will happen. لكن هنا ده بيقول لي before the fourth month that due to stop the secretion of the progesterone hormone that necessary for keeping the thickness of endometrium and also keeping the pregnancy. طبعا اللي بيزود الفاسكولاريتي of endometrium and adhere the endometrium in the uterine muscles ده البروجستيرون اللي هو لغايه الفورث مانث بيحصل له secretion from the corpus luteum، بس بعد الفورث مانث بيحصل له secretion from the placenta and the corpus luteum degenerates at the fourth month. اخر سؤال عندنا في الكويز بتاع النهارده بيقول لحضرتك what happened the two testes lie inside the body cavity in man what would happen. مع حضرتك 20 ثانيه تقول لي ايه اللي يجرى لو التو testes inside the body.
التايمر بتاعنا ما شاء الله النهارده مظبوط، يعني نحييك يا استاذ محمد. شوف الاجابه على طول. بقول لك that stop the formation of the sperms and the man will be sterile. طبعا الفورميشن اوف sperms ده بيحصل لو التو tests at the scrotal sac where the temperature lower than the body temperature. But if the two tests is still inside the body and not descend in the scrotal sac, that leads to sterility or the absence or no formation of sperms. ده الكويز بتاع النهارده اللي كان على الريبرودكشن. دلوقتي احنا هنبدا نتكلم عن الاميونيتي، والاميونيتي اللي هنتكلم عليها طبعا اكوارد اميونيتي. افتكر حضرتك ان الاكوارد اميونيتي ده ثيرد لاين اوف ديفense، يعني احنا عندنا فيرست لاين ما ينفعش، سكند لاين ما ينفعش، يبقى الثيرد لاين اوف ديفense ده هو اللي احنا بنقول عليه اكوارد اميونيتي. الحلقه بتاعت النهارده مهمه جدا، لازم تفهمها كويس قوي قوي وتستوعب كل نقطه فيها، واحنا هنعمل ستريس ان شاء الله على كل كلمه موجوده فيها. بص كده حضرتك، الاكوارد اميونيتي دي احنا بنسميها سبيسيفيك اميونيتي، وكمان في نفس الوقت بنسميها ادابتيف اميونيتي. امتى بقى نوصل للثيرد لاين اوف ديفense ده؟ if the second line of defense failed in getting rid the microbes. The body will use the third line of defense that called the immune response. يبقى الثيرد لاين ده اللي هو الاكوارد اميونيتي بنسميه immune response to resist the pathogen. طب نبدا نشوف الاكوارد اميونيتي دون او الاميون ريسبونس ده هيبقى ازاي. اكوارد اميونيتي ده بنسميها specific immunity. It is done through two mechanisms that are the humoral or antibody mediated immunity, number B cellular or cell mediated immunity. يعني ايه؟ يعني انا في حصل spreading of the pathogen inside the body، يبقى اعمل ايه؟ اعمل antibodies to facing or to overcome the action of the pathogen. ولو الباثوجين ده زي الفيروس get inside the cell، يبقى في الحالة دي بعمل cellular immunity. طب هنبدأ مع بعضنا بالهيومورال أو الانتيبودي ميدييتد immunity. It is a mechanism defends the body against the pathogen present in the body fluid. مين البادي فلويد؟ يبقى البلاد بلازما and lymph by producing antibodies. يبقى عشان كده سميته antibody mediated immunity. يبقى الهيومورال ده يعني inside the fluid of the body at the blood and the lymph. يبقى هلاقي الانتيبوديز اللي هتتعمل دي في البلاد وفي الليمف، علشان دي هي اللي هتقدر تعمل protect the body against spreading of the pathogen. طب نشوف الستبس بتاعت الهيومورال اميونيتي دي بتحصل ازاي. يعني ازاي يحصل الهيومورال اميونيتي، ونركز كده في كل كلمه من اللي هتتقال. When the pathogen enter inside the body carrying on its surface a specific antigen. يبقى اول حاجه لما يجي الباثوجين يدخل الجسم هيبقى على الوول بتاعه او على الممبرين بتاعه في انتيجينز. مين اللي هتقابل الباثوجين ده؟ هتقابله البي ليمفوسايتس. The B lymphocytes recognizes this antigen. طبعا احنا عندنا برضو ملايين البي ليمفوسايتس. البي ليمفوسايتس اللي عارفه الانتيجين ده هتعمل recognize this antigen. Each B lymphocyte is very specific and can respond to a single specific antigen. يبقى الانتيجين اللي دخل ده هتشوف البي ليمفوسايتس اللي هي بتاعته اللي هي تعرفه، وبالتالي هتبدا تعمل attach to the antigen. طب يبقى دي اول حاجه. يبقى هنا when the B lymphocytes recognize a specific antigen, it attach itself to antigen by using the immune receptors present on its surface. اللي عامله زي شكل الانتي بوديز كده اللي attach to the B lymphocytes دي اسمها the B cell receptors. يبقى البي cell receptors ده ادي الباثوجين اهو cover the membrane of the pathogen or the presence of the antigen on the membrane of the pathogen. يبقى هتيجي الريسبتورز of B lymphocytes تعمل attach to the antigen of the pathogen. طيب يبقى البي دي cells recognize the antigen on the surface of the antibodies. طيب يبقى لما تيجي السيل دي هتبدأ تعرف الانتيجين ده هتعمل ايه. هتبدأ السيل دي هتعمل attach to the antigen of the pathogen. في نفس الوقت هبص الاقي سيل زي اللي قدام حضرتك دي اسمها ماكروفاجز. ماكروفاجز دي بتعمل ايه؟ At the same time, the macrophages engulf the antigen and digest it by its lysosomal enzymes. السيلز دي الماكروفاجز دي عندها lysosomes containing digestive enzymes. Digestive enzymes تعمل ايه؟ تعمل cut the pathogen into small pieces due to the action of the lysosomal enzymes. These pieces are called fragments. These fragments bind with the
macrophages to protein called the major histocompatibility complex او اللي بنقول عليه MHC. يبقى هي ادي الباثوجين زي البكتيريا اللي لونها جرين دي دخلت جوه الماكروفاجز. ماكروفاجز استفادت باللايزوسومال انزيمز، عملت لها دايجستد انتو سمول بيسز، راحت جابت السمول بيسز ديت اللي بقى اسمها انتيجين، وقدمت السمول بيسز ديت على انتيجين على MHC او ميجور هيستوكومباتيبيليتي كومبلكس. طيب يبقى خلي بالك بقى في باثوجين دخل جوه الجسم بتاعنا، يبقى هنا هيحصل حاجتين. The B lymphocytes recognizes the antigen. Each B lymphocyte recognizes specific or single antigen. يبقى البي ليمفوسايتس دي ملايين اللي مسؤوله اللي تعرف الانتيجين دي هتجري عليه، وهي عندها ريسبتور هتعمل اتاتش تو ذا انتيجين. في نفس الوقت تروح الماكروفاجز اللي ماليه البلاد كتير قوي هتبدا تعمل انجلف ذا باثوجين. لما دي هتعمل انجلف الباثوجين دي هتعمل انجلفنج، يعني دي فاجوسايتوزس، يبقى هتعمل ايه؟ هتعمل digest the pathogen into small pieces or small fragments and allow the small fragments to be carried on the MHC or major histocompatibility complex and produced it on the membrane of the cell. الماكروفاجز دي ممكن تبقى ايسينوفيل، تبقى بيزوفيل، تبقى نيوتروفيل، تبقى دندريتك سيلز، تبقى زي ما تبقى، في الاخر هي اللي عملت انجلف للباثوجين ده وقدمته. بقى اسمها دلوقتي انتيجين بريزنتنج سيل، يعني the cells that present the antigen to the immune system. طيب يبقى احنا كده حصل حاجتين، حصل ان الماكروفاجز عملت انجلف للباثوجين، وحصل ان البي ليمفوسايتس ريكوجنايزز انتيجين في نفس الوقت. طيب خلي بالك بقى قدامنا ادي الصوره واضحه اهي، ادي البي، ادي البكتيريوم سيل، وادي الانتيجينز ذات سبريدز اون ذا وول اوف ذا بكتيريوم سيل. بكتيريوم سيلز دي حصل لها انجلفنج باي الماكروفاجز الكبيره اللي قدام حضرتك دي، دخلت جوه، جت اللايزوسومز، عملت لها digest or cut it into small pieces each is called fragment or antigen. طيب هتاخد الانتيجين ده تحطه على ايه؟ هتحطه على MHC ده اللي هو الميجور هيستوكومباتيبيليتي كومبلكس، وتاخده تقدمه على الممبرين بتاعها. بقت السيل دي بقى اسمها انتيجين بريزنتنج سيل، قدمت الانتيجين الغريب ده بتاع الجسم اللي هي حصلت عملت له انجلفنج، قدمته للاميون سيستم. طيب يبقى التو ستيبس اللي حصلوا، في اول ستيب حصلت في الهيومورال ميديت اميونيتي when the pathogen enter inside the body، حصل حاجه من الاثنين اهو. the B lymphocytes recognize the antigen and attach the antigen with the cell receptor or the B cell receptors. في نفس الوقت الماكروفاجز engulf the pathogen and cut into small pieces and allow the pieces carried on the MHC and introduced on the membrane of the cell, so the cells it's called the antigen presenting cell. طيب لما يحصل بقى ان السيل دي تبقى antigen presenting cell، ايه اللي يجرى؟ تعمل secretion of a certain substance that's called the، يبقى هنا بص the macrophages present the antigen on the MHC on its surface to the T helper lymphocytes اللي هي TH او T helper cell. يبقى الفكره ان دي لما اخذت الانتيجين وقدمته على MHC ده، اللي عمل ستيميوليشن للتي هيلبر سيلز. التي هيلبر سيلز عملت سكريشن لحاجه اسمها انترليوكين. انترليوكين اللي هيطلع دون هيعمل اكتيفيشن لتي هيلبر سيلز تانية. يبقى هنا هنمشي برضو في الستبس. ذا تي هيلبر ليمفوسايتس او تي هيلبر سيلز will recognize the antigen and bind to the antigen at the MHC complex. بقى عندي كده اتحاد بين التي هيلبر سيل وبين الانتيجين اللي كاريد اون ذا MHC. التي هيلبر سيل ليها ايدين كده اتنين، واحد اسمه تي سيل ريسبتور والتاني اسمه واحد اسمه CD4. يبقى ادي السي دي 4 وادي التي سيل ريسبتور او التي سي ار اللي هو ده، ودول يعملوا بايندنج للانتيجين ده ياكتف قوي التي هيلبر سيل. فالتي هيلبر سيلز لما تبقى اكتف تطلع انترليوكين بنسميه سايتوكاين. خلي بالك كلمه سايتو جايه من سايتولوجي يعني علم السيل، وكاينز يعني سكريشن. يبقى السكريشنز اللي بتطلع من التي هيلبر سيلز او تطلع من اي سيل او هقول عليها سايتوكاينز. طيب يبقى ممكن كمان احنا قلنا ان الميدييتد كوميونيكيشن بين السيلز اوف اميون سيستم and the cells of the other cells is called interleukins.
يبقى هنا ذا اكتيف بي سيلز، يبقى هنا برضو خلي بالك كانت التي هيلبر سيلز دي طلعت لي سيتوكاين او طلعت لي انترليوكين. عمل ايه ده راح للبي سيلز. البي سيلز اللي فين؟ اللي ريكوجنايزز انتيجين ات ذا فيرست تايم. يبقى اول ما دخل الباثوجين ده البي سيلز دي اللي ريكوجنايز الانتيجين اللي عملنا ستريس عليها، هتبدا الانترليوكين او السيتوكاينز that secreted from the T helper cell activate the B cell. The B cell divided into two types of cells. The first is called the memory B cells، دي هتستنى تعيش معانا كام سنة، وبعد كده بي بلازما سيل. هنقف عند البي بلازما سيل دي سيلز بتعمل division into groups، each group responsible for the secretion of certain kind of the antibodies. طلعت لي الانتي بوديز اهي. الانتي بوديز دي زي ما درسنا قبل كده تعمل نيوتراليزيشن، تعمل بريسيبيتيشن، تعمل اجليوتينيشن، تعمل ديتوكسفاينج، ايا كان الاكشن اللي هتعمله حسب الانتيجين. يبقى the active B cells will divide it into memory B cells and the plasma B cells, which produce large amount of antibodies in the blood and the lymph to fight the infection. يبقى مهم قوي قوي ان انا بدور على الميكروبس او على الباثوجين ده في البلد البادي فلويد as a blood and lymph. طب والميموري سيلز دي بتعمل ايه؟ The memory B cells will remain in the body for long period, maybe 20 to 30 years, to recognize the same antigen if it re-entered into the body, where they divided into and differentiate into plasma cells that secrete antibody specific for the same antigen that making rapid response، وهنتكلم عنها في secondary immune response. يبقى البي ميموري سيلز هنا لما يدخل الباثوجين مره ثانيه تتقسم وتطلع لي بلازما سيلز تطلع لي الانتي بودي وذ جريت نمبر، وده يعمل فيسنج ذا انفكشن. ده اللي احنا بنقول عليه هيومورال ميدييتد immunity. يبقى في الهيومورال mediated immunities antibodies produced by plasma B cells will reach the blood circulation through the lymph, where they bind to the antigen found on the surface of the pathogen. This will activate the macrophages and to engulfing this antigen. This will continue for days or weeks. اللي احنا بنقول عليه ده الهيومورال immunity. طب في الوقت ده ايه اللي بيجرى؟ اللي في الوقت ده احنا عندنا الباثوجين ده انتشر في البادي فلويد ودخل جوه السيلز. طب يبقى انا دلوقتي محتاج احاربه بطريقتين، بمعنى ان انا لو جبت بلد حد من الاعداء احتلها، طب هيحتلها فين؟ جنود العدو دي تحتلها فين؟ يا اما في الشوارع يا اما تدخل جوه الاماكن او جوه المنازل. يبقى انا محتاج ادافع عن الاثنين. محتاج اعمل ميكانيزم للاجانب او للاعداء اللي موجودين في الشارع، وفي نفس الوقت اعمل ميكانيزم لمين؟ للي دخلوا جوه المنازل دول. الانتي بوديز دي large protein molecules can't get inside the cell. يبقى الباثوجين او الفيروس اللي دخل جوه السيل الانتي بوديز مالهاش دعوه بيه، مش هتعرف تعمل له حاجه لان الانتي بوديز كبيره ما تقدرش تدخل جوه السيلز. يبقى هنا الانتي بوديز دي مسؤوله انها تخلصني من الباثوجين اللي موجود في البادي فلويد از بلاد اند ليمف. طب واللي دخل جوه السيل ده هو حضرتك كده بناخد في الدي ان ايه كده بعد شويه، ان في الدي ان ايه بنلاقي ان الفيروس بيدخل جوه السيلز ياخد 32 مينتس ويحصل رابتشر للانفكتد سيلز اند بروديوس كومبليت 100 فيروس. يبقى لو سبت الفيروس ده دخل جوه البكتيريوم سيل اللي بيعمل لها انفكشن يقعد 32 دقيقه بس، دخل واحد هيطلع 100 كومبليت فيروس. طب يبقى انا ما عنديش حل غير ان انا اعمل ديستراكشن للسيل اللي حصل لها انفكشن باي ذا فيروس عشان ما يكملش الفيروس يعمل كومبليت فورميشن ويخرج لي الكومبليت 100 فيروس. يبقى احنا هنلجأ هنا لحاجة تانية اسمها the cell mediated immunity. طيب احنا هنبص بس علشان نقول لك بس شكل الانتي بوديز بتعمل ايه. ادي البلاد وهو بيتحرك الوايت بلاد سيلز اهي، وبعدين حضرتك هتشوف باثوجين. هيجي الباثوجين ده برضو عنده ريسبتورز وهيحاول يثبت روحه على السيل، او اللي جاي من بعيد ده شايف الريسبتور دي دي ريسبتور دي هتيجي تتثبت على السيلز بتاعتنا علشان يعمل انفكشن. هيجي اهو كده تثبت كده على السيل بتاعتها، ممكن يعمل انجكشن للجينيتك ماتيريال او يقدر اهو يبدا هنا شوف بيزيد بقى بيزيد كتير اهو. يبقى احنا عايزين نعمل حل اهو في الوقت ده احنا عملنا الانتي بودي. شوف الانتي بودي اللي عامله شكل الواي سيل دي بتعمل ايه؟ بتمسك الباثوجين اهو يجي يدخل السيل ما تقدرش
او بعدين تيجي الماكروفاجس الدندريتك سيلز اللي جايه من بعيد دي تعمل له ايه؟ تعمل انجولفنج للباثوجين. يبقى احنا هنا قدرنا نتخلص منين؟ نتخلص من الباثوجين. يعني ادي كان في الاول الباثوجين ده بيجي يثبت روحه على السيل بالشكل ده. طيب احنا عايزين نمنع الحكايه دي، يبقى نجيب الانتي بوديز كانها بتعمل سراوندنج ده باثوجين. هتعمل هنا نيوتراليزيشن عشان ما يقدرش يدخل جوه السيل اهو. ده النيوتراليزيشن، منعته انه يدخل جوه السيل. يجي يدخل جوه السيل او يجي يثبت روحه على السيل ما يقدرش. يبقى في الحاله دي هتيجي الماكروفاجز ده يعمل ستيميوليشن الماكروفاجز دي علشان تيجي تعمل انجولف ده باثوجين، ويبقى كده احنا قدرنا نتخلص من الباثوجين. This immune response that takes place to overcome or to removing the pathogen that spread inside the blood and lymph. But what about the pathogens that get inside the cell, as that of the cells that infected by virus and the carcinogenic cells. الكارسينوجينيك سيلز دي مش سيلز جت من بره، لا دي سيلز كانت موجوده بس اتغير الجينوم بتاعها والجينيتك ماتيريال بتاعها، بقت سيل غريبه، البيهيفير بتاعها والجروس والديفيجن بقى غريب، ما بقاش بتاع السيل بتاعنا. ده هيبان على الممبرين بتاع السيل، ده هيبقى فيه انتيجين غريب ظهر عليها نتيجه للبيهيفير بتاعها دي. وبالتالي برضو احنا محتاجين ندمر كمان الامبلانتد الكارسينوجين سيلز، ومحتاجين كمان الامبلانتد سيلز. الاميون سيستم ما يعرفش ان انا رحت جبت جسم حطيته جوه جسمي، لا ما ينفعش، ما عندوش ال الكود اللي بيقول ان ده من الجسم بتاعنا. يبقى الحل ايه؟ الحل ان اي حاجه غريبه دخلت جوه الجسم، الجسم بيتعامل عليها معاها على انها فورين سبستانس او على انها باثوجين او انتيجين. طيب يبقى احنا هنلجأ هنا للسيلولار او ذا سيل ميديتد اميونيتي. This is the immune response done by T lymphocytes. خلي بالك كان الاستريس هناك اللي بيطلع الانتي بوديز البي بلازما سيلز. هنا مش هنتكلم في البي ليمفوسايتس خالص. يبقى هنا done by T lymphocytes which is done by the receptors found on the membrane that give it specific response to antigen. Where it each T cell can produce during this maturation and the specific type of receptors that present on or that specific to its membrane. Each of these receptors can bind to a single type of antigen. This mechanism can be summarized as the following. خلي بالك التي سي سيلز ديت عندها حاجتين او عندها ايدين بتتعامل بيهم، واحده اسمها تي سيل ريسبتور والتاني اسمها سي دي 8. خلي بالك التي هيلبر كان اسمه سي دي 4. طب نشوف ايه اللي هيجرى. When the pathogen, the bacteria or virus, enter inside the body, the macrophages will engulf it and decomposes into small fragments that bind inside the macrophages to the MHC. يبقى الانتيجين MHC كومبلكس ده هيحصل بقى يعني نوع من الكومبينيشن بين MHC والانتيجين ده that will transfer to the plasma membrane to the cell to be presented on the outer surface of the cell. زي ما قلنا لحضراتكم الماكروفاجز هتاخد الانتيجين وتقدمه على الام اتش سي ويبقى ساعتها اسمها انتيجين بريزنتنج سيل. ده العادي اللي بيحصل في كل الحالات سواء هيومورال او انتي بادي ميديتد اميونيتي، ودي الايمج اللي وريناها لحضراتكم بعد كده لغايه ما جت الانتيجين ذات كاريد اون ذا ام اتش سي. طيب ده هيعمل ايه؟ ده برضه هيعمل ستيميوليت للتي هيلبر سيلز. التي هيلبر سيلز دي هتعمل ايه؟ It has a receptor CD4 bind with the antigen MHC complex present on the surface of the macrophages. This binding will activate the T helper cell. خلي بالك كان العادي بتاعنا ادي الانتيجين بريزنتنج سيل دي اللي كانت ماكروفاجس وقدمت لي الانتيجين اللي بشاور عليه دلوقتي على الجزء الازرق اللي احنا عاملينه بلو ده على اللي بنسميه MHC2. هنا هتيجي التي هيلبر سيل زي ما قلنا عندها 2 ايدين، واحده اسمها تي سيل ريسبتور والثانيه اسمها سي دي 4. ده اللي بيحصل ان التي هيلبر سيل ده بقت مور اكتيفيتد وبالتالي بتطلع لي السيتوكاينز. السيتوكاينز ده مهم قوي. السيتوكاينز ده هيعمل حاجات كتير زي ما قلنا في الاول ان هو عمل اكتيفيشن للبي سيلز عشان تتقسم تعمل بلازما وميموري سيل، لكن هنا هيعمل كمان اكتيفيشن ل
يبقى هنا بص الاكتيفيتد تي هيلبر سيلز هنا هتعمل ريليز للانترليوكين اللي سميناه سيتوكاين او نوع من السيتوكاين that stimulates the T helper to divide from the activated T helper cells and memory T cells. يبقى هنا خلي بالك التي هيلبر سيلز هنا هتتقسم تعمل active او more activated T helper cell وتعمل لي memory T cells that still inside the body for a long time عشان هحتاجه في السكندري immune response اللي هنتكلم عليها بعد شويه. To recognize the previous antigen if it enter inside the body again. The activated T helper cells also secrete different types of protein called cytokines. يبقى هنا ادي الايمج اللي قلنا عليها ان الانتيجين بريزنتنج سيل دي التي هيلبر سيلز عملت اتاتش اللي عمل ستيميوليشن للتي هيلبر سيل نوع من الانترليوكين بيسموه انترليوكين 1 لكن في نفس الوقت الانتيجين الام اتش سي اللي شايل الانتيجين ده خلى التي هيلبر سيل كمان تحصل لها اكتيفيشن وتطلع نوع من الانترليوكين او هنسميه سيتوكاين او الانترليوكين 2 ده اللي طالع من التي هيلبر سيل ده هيعمل ايه؟ ده بيعمل حاجتين هيومورال وسيل ميديتد اميونيتي لكن ان جنرال السيتوكاينز اللي بتطلع من التي هيلبر سيلز هتعمل الخمس حاجات اللي قدامنا دي. نمبر 1 attract the macrophages to the site of infection. نمبر 2 stimulate the T and B lymphocytes عشان عندي البي lymphocytes تعمل هيومورال وعندي التي سي تعمل cellular immunity. activating the natural killer والناتشورال كيلر خلي بالك ده second line of defense. ونمبر 4 recognize the antigen on the MHC. وبعدين نمبر 5 activate T C أو T cell أو T cytotoxic اللي بنقول عليها T killer cells. يبقى السيتوكاينز الخمس حاجات بتوعه. السيتوكاين attract the macrophage to the site of infection. Number 2 cytokine stimulate the macrophages and the other type of T and B lymphocyte therefore activating both cellular and humoral immunity. يبقى لما تيجي التي هيلبر سيلز اللي بتبقى مور اكتيفيتد تي هيلبر سيلز تطلع السيتوكاين ده يعني هيعمل ايه؟ ده بيعمل اكتيفيشن بقى لحاجات كتيره الناتشورال كيلر والبي سيلز والتي سي سيلز وهكذا. بعد كده السيتوكاينز اكتيفيت ذا ناتشورال كيلر سيلز والناتشورال كيلر سيلز اللي قلنا انها formed and maturated inside the bone marrow of the body to attract the abnormal body cells like the cancer cells or carcinogenic cells, the cells infected by the pathogen or implanted cells. Number 4 on the cytokine recognize the antigen bind to the MHC. The cytokines activate the cytotoxic T cells اللي بنقول عليها T cell killer أو T killer cells. يبقى بص كده قدامنا على السيلولار or the cell mediated immunity. السيتوتوكسيك T cells اللي هي T C cells دي recognize the foreign bodies by the receptor CD8. CD8 ده هيرتبط بالتي سي وبالتي اس خلينا فاكرين. Found on its surface. Where these foreign bodies are transplanted tissue or the antigen of the macro or of the microbes that entered inside the body or cancer cells or carcinogenic cells and destroying them. يبقى التي سي دي مسؤولة عن 3 حاجات تدمر السيل اللي انفكتد باي فيروس والامبلانتد سيلز والكارسينوجينيك سيلز. اللي بيحصل قدام حضرتك ده دلوقتي ادي كانت ايه التي سيل دي لما التي هيلبر سيلز تطلع انترليوكين هيبقى يعمل اكتيفيشن للتي سايتوتوكسيك سيلز. تي سايتوتوكسيك سيلز دي هيحصل لها اكتيفيشن تطلع حاجه اسمها بيرفورين هتبدا تعمل بورز on the infected cells by virus or the carcinogenic cells or the implanted cells وفي الاخر تعمل destruction للسيل دي كأن دي الدبابة اللي معاها الطلقات اللي بتعمل بيها perforation للممبرين بتاع الكارسينوجينيك cells. يبقى cellular or cell mediated immunity when the cytotoxic T cells bind to the antigen they create spores. The pores that appear on the membrane of the foreign bodies or by secretion specific protein. ايه البروتين بقى اللي هيطلعه التي سي سيلز دي؟ واحد بقول عليه بيرفورين ده اللي بيعمل perforation of the membrane and secrete lymphatic toxins. lymphatic toxins ده مهم بقى عشان ده اللي هيعمل لي الحاجه اللي بنقول عليها programming death.
that activate a certain gene in the nucleus of the infected cells, leading to the destruction of the nucleus and its death. يبقى البرفورين بيعمل pores on the membrane of the cell that allow the water and the liquids to get inside the cell, lets its rupture of the infected cells by virus or the carcinogenic cells or the implanted cells. او يبقى تعمل سكريشن لليمفاتيك توكسينز، ودي بتدخل من البورز بتاعه النيوكلير ممبرين علشان تدخل للجيناتيك ماتيريال، ولما تدخل للجيناتيك ماتيريال تعمل اكتيفيشن لسيرتن جين عشان يعمل ديستركشن لكل الجيناتيك ماتيريال، وده اللي ليتس تو ديث، اللي الناس بتقول عليه بروجرامينج ديث. يبقى خلي بالك في السيلولار ميديتد اميونيتي، ادي الانتيجين بريزنتنج سيل اللي كانت شايله الانتيجين على الام اتش سي، ده اكتيفيت التي هيلبر سيل او سكريت انترليوكين عشان ياكتيفيت تي هيلبر سيل. تي هيلبر سيل لما يحصل لها اكتيفيشن تعمل سكريشن لسيتوكاين او انترليوكين 2. ده هيروح يعمل حاجتين، هيروح يعمل لي اكتيفيشن او يعمل اكتيفيشن لتي هيلبر سيلز، فالتي هيلبر سيلز تطلع سيتوكاين يعمل يا اما ياكتيف لي بي سيلز يا اما هيروح للتي سيل. لو هو بيأكتيف البي سيل يبقى البي سيل دي هتعمل ديفيجن عشان تعمل بلازما بي سيل وتعمل ميموري بي سيلز، وده اللي بيعمل لي الانتي بوديز من البلازما بي سيلز وبقول عليه هيومورال اميون ريسبونس. او السيتوكاين يعمل اكتيفيشن لتي سايتوتوكسيك سيلز، ولما يعمل اكتيفيشن لدي تي سايتوتوكسيك سيلز دي هتطلع عليه هتعمل السيل ميديتد اميونيتي، يعني تعمل بيرفورين او تعمل ليمفاتيك توكسينز عشان تخلصنا من الباثوجين اللي دخل جوه السيل. الانتي بوديز ما تقدرش تعمل كده. ادي السمري كله بتاع الحدوته بتاعه الاميون ريسبونس. ادي الانتيجين بريزنتنج سيل اهي بقت ماكروفاجز، بقى اي سيل حصلت انجولفنج طلعت لي الانتيجين، جابت الانتيجين قدمته على الام اتش سي، الام اتش سي ده بقى شايل هو الانتيجين، فيحصل ده ستيميوليت للتي هيلبر سيل. خلي بالك هو هنا ده عمل سيتوكاين الناس بتسميه انتر ليوكين. طيب نبص بسرعه على الفيديو ده برضه هيعمل لنا سمري للحكايه. ادي السيل اهي بتاعتنا دي ماكروفاجس، هيجي ادي الباثوجين اهو هيدخل جوه السيل. لما يدخل الباثوجين السيلز دي هتيجي اللايزوسوم تقسمه لفراجمنتس بتقدم الانتيجين ده على الام اتش سي، فدي بقى اسمها انتيجين بريزنتنج سيل. انتيجين بريزنتنج سيل دي هيعمل ان انا اقدم الانتيجين على الام اتش سي، ده هيعمل اكتيفيشن للتي هيلبر سيلز. تي هيلبر سيلز ديت لما يحصل لها اكتيفيشن هتطلع لي سيتوكاين او انترليوكين. يبقى خلي بالك هو هنا ده بيقول لك ان ده بيطلع انترليوكين 1، ولما تيجي التي هيلبر سيل تطلع انترليوكين 2. الاثنين برضه هقول عليهم سيتوكاينز ان جنرال. سيتوكاينز يعني السكريشن بتاع السيل. شوف الانترليوكين اللي خرج ده هيروح فين؟ او السيتوكاين هيروح لمين؟ هيروح للبي سيلز ويروح للتي سايتوتوكسيك سيلز. لما يروح للبي سيلز او للتي سايتوتوكسيك سيلز يبقى هنا بيعمل هنا عند البي سيلز يبقى هيتكلم عن الهيومورال اميونيتي. يبقى هنا ادي دي سيل انفكتد باي فيروس اهو. الانفكتد سيلز ديت اللي هي قدمت الميجور الانتيجين ده هتروح لها تي سي سيلز. خلي بالك احنا بنتكلم في السيلولار اميونيتي. هتروح تعمل بايند برضو بالتي سيل ريسبتور والسي دي 8. لما تعمل بايند هتلاقي دي هتطلع بقى مدافع بقى رصاص كده، ده البرفورين هيثقب السيل دي اللي حصل لها انفكشن باي فيروس. حصلت ديستراكشن للسيل، وممكن يطلع ليمفاتيك توكسينز يدخل النيوكليس عشان يعمل بروجرامنج ديث. طب البي سيلز لما يروح لها السيتوكاين يجرى لها ايه؟ شوف ادي البي سيل لما قدمت اتقسمت لتو تايبس اوف سيلز، بلازما سيلز وبي ميموري سيلز. البي بلازما سيلز بقى هي اللي بتطلع لي كل الانتي بوديز اللي احنا شايفينها دي. انتي بوديز دي سبيسيفيك لانتيجين معين، هتروح اهو للانتيجين بتاعها اللي موجود على الباثوجين ده وتاخده. تيجي الماكروفاجز تعمل له ايه؟ تعمل انجولفنج لمين؟ للباثوجين، وبقى انا قدرت اتخلص من الباثوجين اللي موجود في الفلويدز زي البلاد والليف. لكن كمان تفضل عندي بي ميموري سيلز، والبي ميموري سيلز دي still from 20 to 30 years
وممكن تفضل فور ايفر زي الميسلز مثلا. لما يحصل انفكشن بالميسلز الناس بيجي لها اصابه باللي بنسميها الحصبه مره واحده بس في حياتها، وبعد كده ما يجيلهاش حصبه تاني. ليه بقى؟ لان البي ميموري سيلز اللي موجوده في البلد دي موجوده علشان لو نفس الباثوجين ده او الانتيجين ده دخل جوه الجسم هتبدا على طول تطلع الانتي بوديز، وتبدا التي ميموري سيلز تبدا تعمل الديفيجن بتاعها، وده اللي هنقوله في الاميون ريسبونس. طيب يبقى احنا عندنا في الاميون ريسبونس اللي عندنا كان هيومورال اميونيتي، يعني طلع انتي بودي تخلصني من الباثوجين اللي موجود في البلاد والليمف، واعمل تي سيل او سيلولار اميونيتي علشان يروح للسيلز اللي دخل جواها الفيروس اللي الانتي بوديز مش هتعرف تعمل له حاجه، ولا الكارسينوجينيك سيلز الانتي بوديز مش هتقدر تدخل جواها، ولا الامبلانتد سيلز. يبقى احنا هنغير من الهيومورال اميونيتي لنوع تاني من الاميونيتي بنسميه سيلولار اميونيتي. طب هفترض ان احنا قدر الاميون سيستم يعمل ديستراكشن لكل الباثوجين اللي موجود في الجسم. طيب خلي بالك احنا لما بيحصل انفكشن البادي تمبريتشر بيحصل انكريس، اللي بيحصل السيمبتومز بتاع الديزيز اللي بيحصل عندنا، وبالتالي هتيجي هنا الدور المهم بتاع التي سبريسور سيل. الحقيقه عشان الوقت بتاعنا خلص، فاحنا هنقول التي سبريسور سيل مع الجزء بتاع البرايمر والسكندري ايميون ريسبونس الحلقه الجايه ان شاء الله. نقابل حضراتكم يوم الثلاث الجاي. شكرا لحضراتكم والى اللقاء.